بلوك تشين يمكن يكون من اشهر انواع اللي بنسميه distributed ledger technology. في تعريفات كتيره للبلوك تشين حسب انت بتستخدمه في اي غرض وباي شكل. واحد من تعريفات البلوك تشين هو انه shared distributed ledger بتمكن participants من هيئات وجهات مختلفه انهم يتداولوا assets بينهم وبين بعض بطريقه efficient وسكيور. ببساطه بلوك تشين هو من اللي بنسميهم systems of record اللي بتحتفظ بترانزاكشنز ما بين participants بصوره غير قابله للتعديل او immutable، وكمان بنسخ متطابقه تماما بيشوفها كل البارتيسيبنتس. اللي بتعمله بالسيستم اوف ريكورد ده هو اللي بيعرف بلوك تشين هو ايه بالنسبه لك. مثلا في استخدام للبلوك تشين على انه بلاتفورم لتداول الكريبتو كارنسيز بشكل زي البيتكوين مثلا. في الاستخدام ده الاسيت بيبقى هو الكريبتو كارنسي المتداول على البلوك تشين على شكل ترانزاكشنز متسجله على الليدجر بتوضح التعاملات اللي حصلت بين المتداولين او البارتيسيبنتس بشكل متسلسل حسب حدوثها. الاستخدام اللي قلته دلوقتي ده مش هو موضوع الكورس بتاعنا النهارده. الكورس هنا بيتكلم عن استخدامات بلوك تشين في البيزنس مش في الكريبتو كارنسيز. البيزنس بيحتاج التعامل على اسيتس من انواع مختلفه ومتعدده، وده بيخرج عن المفهوم المحدود لاستخدامه في الكريبتو كارنسيز. مثلا نوع الاسيت بيعرفه نوع البيزنس، وبيبقى المتعاملين او البارتيسيبنتس هم الموظفين او العاملين في المؤسسات او الجهات الاعضاء في بيزنس نتورك معينه. ده بيخلي البارتيسيبنتس كل واحد منهم له الايدنتيتي بتاعته، وبالتالي الترانزاكشنز اللي بيعملها على النتورك مرتبطه بالايدنتيتي بتاعه البارتيسيبنت ده. لما نتكلم عن الايدنتيتي لكل بارتيسيبنت مع كمان خاصيه الاميوتابيليتي اللي اتكلمت عنها من شويه، ده بيبين قيمه نوع البلوك تشين اللي بنوصفه بانه permissioned network، وده بيخلق ثقه او تراست بين البارتيسيبنتس ان هم يجروا تعاملات او ترانزاكشنز بينهم، حتى لو كان البارتيسيبنتس دول تابعين لجهات او مؤسسات مختلفه مش بالضروره تكون تابعه لبعضها تحت اي مسمى. مصدر الثقة هو إن نسخ الليدجر اللي بيشوفها كل بارتيسيبنت متطابقة تماما مع اللي بيشوفها باقي البارتيسيبنتس، وإن الليدجر لا يمكن التغيير في حاجة اتكتبت فيها. بالإضافة إلى إن الليدجر بتسجل الايدنتيتي بتاعة البارتيسيبنت اللي بيعمل الترانزاكشن المكتوب فيها، وده بيخلينا نوصف البلوك تشين إنه system of proof. زي أي بيزنس في جهات مختلفة بيشتغلوا مع بعض في بيزنس نتورك، أكيد بيحتاج الكلام ده عقد ينظم التعاملات بينهم. في عالم البلوك تشين بنسمي العقد ده سمارت كونتراكت. في السمارت كونتراكت بيبقى فيه البيزنس لوجيك والبيزنس رولز اللي بتحكم البيزنس وفي كيفيه كتابه وقراءه المعلومات من على الليدجر. ولان البارتيسيبنتس اللي بيحصل بينهم ترانزاكشنز بيستخدموا نفس السمارت كونتراكت، ده بيضمن ان اللي بيتكتب في الليدجر بيتكتب بنفس الطريقه وطبقا لنفس البيزنس لوجيك والبيزنس رولز. ده سبب تاني للتراست في البيانات المكتوبه على البلوك تشين. اتكلم دلوقتي عن ازاي البلوك تشين بيحافظ على الكونسيستنسي بين كل نسخ الليدجر المختلفه اللي بيشوفها البارتيسيبنتس المختلفين. اللي بيحقق ده هو الكونسنسس، وهو عمليه التوافق اللي بتتم على مستوى البيزنس نتورك. وفي العمليه دي البلوك تشين بيتاكد مع كل ترانزاكشن الاطراف المعنيه على البيزنس نتورك هي اللي فعلا بتوافق على صحه الترانزاكشن قبل ما تتكتب على الليدجر، والتاكد ده بيتم طبقا للمنصوص عليه في السمارت كونتراكت. طريقه الكونسنسس بتختلف من بلوك تشين بلاتفورم لاخر. في الكورس ده بنتكلم عن الهايبر ليدجر فابريك اللي هو واحد من الاوبن سورس بروجكتس تحت اداره لينكس فاونديشن بين مجموعه بروجكتس اسمها هايبر ليدجر. في الجزء الثاني من الكورس ده هتكلم عن الهايبر ليدجر بروجكت تاني وهو هايبر ليدجر كومبوزر. في الفيديوز الجايه هتكلم بتفصيل اكتر عن هايبر ليدجر فابريك. وقبل ما انهي الفيديو ده بفكركم اني عرفت البلوك تشين على انه shared distributed ledger بيمكن participants مختلفين انهم يعملوا transactions بينهم في business network بطريقه secure و efficient.